السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Voilà, ça fait un petit moment que on a disparu pratiquement de la circulation, bon, pour un tas de raisons. C'est surtout des préoccupations professionnelles et tout. Donc bon, on est obligé de retour parce que les vautours sont là aussi. Et j'insinue par là, je n'insinue pas, je le dis directement. Je veux dire par là le chien galeux, le 3 esclaves. On a beau chasser, le chien galeux, il revient au galop. Là, là, c'est terrible. Et donc il revient toujours avec ses histoires, ou bien sûr في كل هذا تبرئة لذمة القتلة لا أكثر ولا أقل. Ou je voulais par la même occasion يعني envoyer un message à tous les دبان اللي يضل يدور على الوسخ. Ne venez pas me voir, Allah yarham walidaykum. Vos commentaires, vous pouvez vous les garder, mettez dislike au roho. Plus vous mettez du dislike, plus ça m'encourage. C'est tout. أنا كمشان حلو ولا شواري دبان. الدبان راكم عارفين على شي دور. Donc chacun va se reconnaître là-dessus. Et donc dans ce rythme-là, غادي je vais essayer de répondre pour dire نفترض جدلا بأن رأس المشكلة في الحقبة اللي فاتت العشرية السوداء كان علي بالحاج والفيس وما إلى ذلك وعباسي مدني. نفترض جدلا بل هما اللي حرضوا الغاشي والناس طلعت للجبل وكتلت اتسيتيرا tout ce qui s'ensuit. D'accord. Moi la question que je pose, مستوى التعليم المتدني اللي وصلنا له سي علي بالحاج كي كوبابل. مستوى الصحة المتدنية اللي وصلنا لها سي علي بالحاج كي كوبابل. مستوى الفساد الذي لا يقاس بمقياس علي بالحاج هو الكوبابل. مستوى الرشوة اللي ولات دروك علنا ولات عادة اجتماعية، يعني ما تقدش تاكل الخبز لو كان ما ترشيش في البلاد، يسمى علي بالحاج هو الكوبابل. كاع الاختلاسات والخيانات اللي لا تقاس بمقياس، الملايين المملينة اللي نخونت من دراهم الشعب الجزائري، علي بالحاج هو اللي خونها. 20,000 مخطوف اللي لحد الآن أماتهم مازالوا يبكيوا الدم عليهم، علي بالحاج هو اللي خطفهم. اقتصاد البلد اللي ولا ما كانش، ما عندناش اقتصاد، ما عندناش. علي بالحاج هو الكوبابل. انا نقول لكم انا بالي سبحان الله العظيم. كوا دوتر لي كونسيرو كي دواب اتوندر بالعامين باش يداواو وكي بوف مورير اون بي، علي بالحاج هو سببهم. ورشاد تاني سالي كومبليس معاهم. اش ولدي موا سبحان الله العظيم بلوسكو سا ما كانش بيسكو زافي ديماري سا. دونك اوتون كونتينيوي. زيد واش الاخر لي جون كي سون اون تران دو سو سويسيدي بار ميليي ماتنون، بار ميليي. بوركوا باسكو في لور بيي، باسكو ما عادش عندهم احساس بالانتماء الى هذا الوطن. شكون الكوباب؟ علي بالحاج بيان سور، علي بالحاج هو الكوباب. كوا دوتر الاخلاقيات نتاعنا اللي دنات لدرجه لا تقاس بمقياس، حتى ولاو دروك الشواذ عندنا، ولاو دروك امثله يقتدى بها. علي بالحاج هو الكوباب. الثقافه نتاعنا تبارك الله علينا كشونا، عندي بوشيه ويدها قهويه، هذه هي الثقافه نتاعنا. ثقافه هذه علي بالحاج هو سببها. زيد تيان نو افون اون ايكيب دو فوتبول، الله لا يربحها اش ولدي، واحب من احب وكره من كره. cette équipe nationale n'a jamais représenté le peuple algérien, elle a représenté l'État, elle a représenté ce gouvernement de malfrats. ماذا بيا ما تربحش،
راه زيد راه مناهبين من اموال الشعب باش سوا ديزون يصوب لافاس باش يزيدوا يدوخوا الشعب يرهجوه. هو مرهوج ويزيدوا يرهجوه. اون ايكيب ناسيونال كي كونستيتوي بار كي قولوا لي شحال البورسونتاج من لوكو فيها. Ça prouve que l'Algérie, en tant que pays, après 52 ans, ou là après 2013, après 51 ans, après 51 ans, elle n'est même pas capable de fournir 22 joueurs le championnat national terre. Après 50 ans. Alors que, les années 72, on avait une équipe nationale qui était presque à totalité, à 100%, 82, presque à 100% des joueurs locaux. Presque. واش راهم يشريو في ذمة الناس، راهم يشريو السلم من نفوسهم. هذه ما تمثلنيش انا. هذه ليكيب ناسيونال كي تربح صافي كو هي تخدير للشعب. ليكيب ناسيونال ربحت راها طالعه للمونديال. هي خليو الميزيريه دو كوتي، خليو ولادنا الى بغاو يترباو في الزوبيه خليوهم دو كوتي، خليو مرضانا الى بغاو يموتوا خليوهم دو كوتي، خليو تو لي بروبليم دو شوماج والسكنه والناس اللي عايشين برا خليوهم دو كوتي. ليكيب ناسيونال باش كاليفي للبرازيل. صافي تو دير، صافي تو دير. اي تو سا شكون؟ علي بالحاج هو سبب الوكسه. لا بها سبحان الله العظيم. Et donc, le scandale de la Sonatrach, le 1 ou 2 ou 3 ou les épisodes sans fin. Ou le scandale de Khalifa, ou le nehb نتاع l'autoroute, ou le nehb نتاع المترو, ou le nehb نتاع التراموي. شكون؟ علي بالحاج هو، جو الدي علي بالحاج هو سببها. تهجير نتاع كاع الكفاءات الجزائريه اللي راهم بلدان واحده اخرى يستغلوها وعايشين من الكفاءات نتاعها. تربيه شكون؟ تربيه المدرسه الجزائريه. ولكن باش يعيشوا ببلادهم لازمهم يدخلوا في المول تاع الخيانه ونتاع الخلسه ونتاع لا مارونيتي ونتاع النهب ونتاع شكون سبب؟ علي بالحاج هو اللي دار هادشي. المستوى المتدني اللي ولا دروك بوراتر ديبوتي خاصك الشكاره. ولاو عندنا دي بارون دو دروك في وسط لابيان، ولاو عندنا دي بريسك دي بروستيتوي في وسط لابيان. شكون؟ علي بالحاج سي لوي لا كوز. زيد يعني المشاكل لا تعد ولا تحصى، لا تعد ولا تحصى. شكون اللي مشى خلى الشعب الجزائري ما صايبش واش ياكل؟ الناس راها تاكل من الزوبيه وهو مشى يصدق على الافاميس ب 5 مليار. علي بالحاج سيرفي كي في سا سبحان الله. يا با اوت شوز يعني. شكون اللي راه جاعل باللي دروك اون 2013 ناس في الجزائر 50 عام ما لاقيش زواج يتزوجوا، ما عندهمش، ما لاقيينش. شكون اللي دار هادي؟ علي بالحاج سيرفي كي في سا. زيد يعني واش نزيد نوصف واش نخلي؟ واش نزيد نوصف واش نخلي؟ مونكي بلو كسا. allez mettez-lui tout sur le dos. يعني venons خلينا نجيو الى كلمة سواء. هاي انا جو كومونس بار كونداني علي بالحاج. اوزي كونداني à votre tour. يا الكلاب اوزي كونداني à votre tour. اوزي كونداني الكلاب نتاع سيادكم. اوزي كونداني التوفيق، اوزي كونداني بوتفليقه، اوزي كونداني خالد نزار، اوزي كونداني قنيزيه، اوزي كونداني. Et on va mettre tout le monde dans le même papier, dans le même panier. Allez, osez le faire. Vous n'oserez jamais. Parce que je vais vous dire, la seule solution, c'est que soit انتوما من عرقهم، soit انتوما من حاشيتهم. سقوطهم يعني سقوطكم. Je parle du chien galeux et de ses semblables. Donc الدبان اللي راه يدور عليك واللي راه توت لي مانيير الدبان يعرف وين يروح. ça ne demande pas d'explication. وإلا عندك أدنى نيف، إلا عندك أدنى ذمة، إلا بقات فيك شوية نتاع الخصلة دير روحك نيف. قلت لك نو مو سيت بلو. ايه واحد الهاشة واحد الحمار ما بقاش فيك اللي يحشم، ما بقاش فيك اللي تقبض عليه، راك كبير. خي بهيم يا اخي نو مو سيت با. نحس كي تجبدني يقبضني الجرب الله يحفظه ويستر. بلوس كو سا ما كانش ما باقيش. هذا هو والسلام عليكم ورحمة الله.